أردنا أن نذكر بأهم الأعراض الأخرى المترافقة مع السعال والتي تتطلب استشارة الطبيب دون تأخير. يعني ما هذه الأعراض اللي بنسميها مثل الريد فلاجز أو غيرها؟ أي سعال بيستمر أكثر من 3 ل4 أسابيع لازم الواحد لازم يتم استشارة الطبيب. أي سعال بيترافق بنفس الدم أو سعال مدمى كمان بده استشارة الطبيب. أي سعال بيترافق مع أعراض صدرية أخرى مثل الوزيز أو صعوبة التنفس أو الألم الصدري. السعال اللي بيسبب إعاقة لأي من يعني يومنا، النشاطات اليومية. أي سعال بيخلينا مثلا الذهاب إلى العمل بصير في عنا مشكلة. في عالم بتصير ما عاد بتحب تروح على الشغل لأنه السعال مستمر. أي سعال بيتعرض بيستمر أكثر من خلينا نقول من أسبوعين وما بيكون عم يتحسن، برأيي لابد من إنه الواحد يراجع الطبيب ليشوف شو السبب ويعالج. طبعا مثل ما تفضلت حضرتك بكل حلقاتك تركيز إنه تفادي التدخين والابتعاد عن التدخين وابتعاد عن حتى التدخين السلبي إذا العالم حوالينا بيدخنوا. وكمان تركيز نركز على موضوع الأدوية. دائما نكون صريح مع الأدوية اللي عم تاخدها مع الطبيب، لأنه بعض الأدوية نفسها قد تكون بتسبب السعال مثل أدوية الضغط. في منها قسم كبير اللي هو مهم ومفيد كثير بيسبب سعال جاف مزمن. فبدنا نركز على هذا الموضوع كمان. نعم.